تدري بيا بروحتك ما راح اعيش. شلون قلبك طاوعك خليتني؟ موش عمي الوادم تشوف الدموع وانت هيك بلا ذنب بكيتني. لو صدق مكسور قلبك ما مشيت، بسكتة لو بهداي كا حاكيتني وقلت لي رايح لا يظل بالك وراي، حتى اعرفك من صدق مليتني. ليش خليت الدمع فايض عليك؟ ردت اشوف ايش عجب نسيتني. تعال ارجع، تعال ارجع، غيابك قام ينشاف على عيوني اثر خلف عذابي. يسألوني عليك اللي يكرهوك وحيري بيا عذر ابدي جوابي، واقول لهم يرد مو قصد الفراق، راح يجيب حنة يحني بابي. خلصت الوقت يم غير يا فلان، خلصت الوقت يم غير يا فلان، وانا بغيبتك خلص شبابي. طبعا فديتكم، وهذا اخر شعر نزل لليوتيوب، وتحياتي لكل اصدقائي وكل متابعيني. شعر اخير ونقول: انا شاعر حزن مختص بالهموم، ومن هاي الهموم محصل الصيت. اعجبك لو اريد اتناول الموت، لخلي المقبرة تنقط توابيت. لقاء الشاعر حسن المجروح. تدري بيا بروحتك ما راح اعيش، شلون قلبك طاوعك خليتني؟ موش عمي الوادم. تدري بيا بروحتك ما راح اعيش، شلون قلبك طاوعك خليتني؟ موش عمي الوادم تشوف الدموع.